Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Pichi Mignon. Coucou tout le monde. Inch'Allah راكم كامل بخير. اليوم إن شاء الله ماناش حنديرو une recette de cuisine mais plutôt une idée de bricolage que j'ai trouvé sympa وحبيت نبارطاجيها معاكم. Alors حبيت ندير des sets de table ou un dessous plat كيما حبيتو. تقدروا ديروهم صغار، انا كنت حابه واحد يكون شويه كبير. لازم منا ان بيستولي à colle بلي ريشارج تبعو، ولازم منا فيل دو جوت هاد الحبيله ولا الكوردون، ومن التحت انا درت ان مورسو تيسو. من نتوما قادرين ديروا ان كارطون ولا كيما حبيتو. بون حكمت لو فيل دو جوت تاعي، درت له لا كول ولصقته او ميليو تاع القماش تاعي. ومن بعد نبداو نديرو لاكول نقعدو نديرو لاكول ونلصقو في القماش تاعنا كيما راهو يبان لنا. هايليك اشاك فوا نديرو لاكول ونقعدو ندورو في لو فيل تاعنا. انا بور لو دوسو بلا اللي خدمته اللي كان شويه كبير كيما قلت لكم، سحقيت 20 متر تاع فيل دو جوت هاد الكوردون اللي شريتو 40 دينار لو متر، و j'ai utilisé à peu près واقيل 6 recharges تاع لو بيستولي à colle اللي تباعو 15 دينار ولا 10 دينار للوحده. ليسونسيال بزاف سهله ويجي لو ريزولتا بزاف شباب. هاي لك اشاك فوا كنت ندير بالبيستولي à colle وندور نشدها شويه قسمه تحكم روحها ونكمل. Personnellement, j'adore le bricolage. D'ailleurs, mon fils qui بعطولو des projets من l'école جاب لي ربي نفرح اكثر منه. l'essentiel نكملوا العمليه كيما راكم تشوفوا. انا هاد لوبيراسيون جاتني شويه صعيبه باسكو لو بيستولي à colle جاني شويه يابس. en même temps comme راكم تشوفوا عندي une fracture في يدي، سي كاني نخدم غير بشويه. هاو لو ريزولتا مول ما افونسيت شويه في الخدمه و جي شونجي لو بيستولي à colle خاطر الاخر ما ساعدنيش كامل. عليك نكملو. يعني لازم تكون شويه لا باسيونس، لازم تحبوا هاد تحبوا لو بريكولاج فوالا، سينو تكرهوا تمتم وتحبسوا. مي كي تشوفوا لو ريزولتا انا بيرسونيلمون فرحت فريمون كيما كنت حابه. صافي لونطوم ملي كنت حابه نشري واحد، مي اشاك فوا نطيح فيهم كلكو ديفو، حاجه ما تعجبنيش هكذا. كي خدمتو بيدي جيتي فريمون ساتيسفيت. نتوما هنا قادرين تحبسوا. انا نيك زدت كملت التور كيما قلت لكم شويه كبير. ولا عجبتكم ليدي تاع لو بريكولاج قولوا لي، باسكو جي كلكو زيدي هكا سامبا اللي نديروهم انصامبل ان شاء الله. درك لهنا كي نلحقوا لافان نلصقوا لو بو هذاك، نسيو نشدوه بيان بالبيستولي باش ما يعاودش يتفتح لنا. ودوك نقطعوا لو سوربلو تاع القماش تاعنا، روحوا غير بشويه. كيما قلنا تقدروا ديروا ان كارطون ولا مورسو دو تيسو اللي ما تسحقوهش ولا باسكو ماهوش حيبان دو توت فاصون. هاو لو ريزولتا مور ما كملتو. هاوليك يجي بزاف شباب. جيسبر فريمون تعجبكم وتسيوها وعطوني رايكم. à très bientôt inchallah. Salam. Voilà le résultat final. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à allumer la cloche pour recevoir chaque fois qu'on poste une nouvelle vidéo.